هذه المقابلات مهمة جدا. يعطيك لازم الصحة. واحد تكلمت على طهرات، مانيش عارف ولا قادر يعمل الدور اللي كان يعمله قديوره. لازم لك واحد كيما قديوره، لازم واحد. كنا نتكلم كثير على قديوره، وين كانت الناس تنتقد قديوره محمد في 2019. كنا كانت ينتقدوه كثير، ولكن انا كنت نقول باللي هذا اللاعب هذايا المنصب تاعو والدور اللي يدور فيه مهم جدا، Absolument. خاصة في ادغال افريقيا. لازم c'est vrai. نصيبوا واحد كيما قديوره.